عليكم، أزول فلاون، تحية لكل الشعب الجزائري داخل وخارج الوطن. خوتي الله يخليكم، عندي طلب لكم، ماذا بكم تبارطاجوا هذا الفيديو بزاف بزاف لانه عنده اهمية كبيرة. شيء بسبب هذا الفيديو ان شاء الله زاد شي نكملوا معاه. خوتي الحمد لله والشكر لله، شفتوا الحقيقة البارح. خونا زرواطي خرج شجاع وجبد كاع الحقيقة، ونحييه على الشجاع على الشجاعة تاعه، وراه demanda les excuses منا، اعتذر وان شاء الله نقبلوا الاعتذار تاعه. من يقلع جات شيء ما كانش مشكل، نحلوا صفحة جديدة. مهم خوتي، ان الله يمهل ولا يهمل. صافي عام تقريبا، عام ونص وانا نهضر على هذا الزاتشي، وراكم تشوفوا ربي بينا على حقيقته. قصفناه وبيناه وغادي نتهنوا منه في اقرب وجه، نهايتها راهي قريبه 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 قريبه. المهم عاونونا بهذا ال partage. شوفوا غادي نفوت لكم la déclaration تاعي تاع البلاد اللي عندها très très important، ونحكوا عليها من بعد. شوفوا انا لست تابع لاي طرف، لا النظام السابق ولا النظام الجديد. même يجي رئيس اتحادية جديد ويغلط ننتقده، هذه زعما هذه الصفة تاعي. ومن بين الرسالة اللي كمناصر. كمناصر يعني. d'accord. العام الاول، العام الاول، العام نخليهم يخدموا، داروا غلطات ننتقدوا عامين. بصح حاجة باين نسالها لرؤساء الرابطات، نقول لهم اقسم بالله العلي العظيم، احنا كل انصار الاندية الى رؤساء الرابطات ما يجوش معانا ويسحبوا الثقة من هذا رئيس الفيدرالية، اقسم بالله كل ولاية نديروا لهم مسيره ونديروا لهم حراك. رؤساء الرابطة هما السوسه، وماذا بهم يكونوا رجال هذه الخطرة. شكرا اخوتي، شفتوا la déclaration تاعي لرؤساء الرابطات، هذو 48 رؤساء رابطه ورابطات جهويين وكل اعضاء الجمعية العامة، خاصة الرابطات. نقول لهم ماذا بكم تدخلوا معنا في الحراك، تنضموا للحراك تاعنا، parce que il est jamais trop tard. احنا الشعب، وغادي تشوفوها في المسيرات كاع الناس تقول زاتشي dégage، ابا كاع الناس تقول زاتشي dégage. انتم اللي تنضموا للحراك وتسحبوا الثقة من هذا الدمية، لانه راه داينا الهاوية. هذا جاي يصفي حسابات تاعو، جاي يخدم l'intérêt تاعه، l'intérêt تاع العصابة تاعه. اما انا ننصحكم في سبيل الله يا رؤساء الرابطات، راني نقولها لكم ونعاودها لكم، اقسم بالله اقسم بالله غادي ندير لكم حراكات في كل ولاية، كل راي. وعندي شوف، وانا عندي دواسه وعندي امور، بصح مانيش باغي ندخل في هذه الامور، انا خاطيني وخاطيكم. انا مهم يتنحى زاتشي، يتنحى زاتشي والافراح ترجع للشعب. حنا باغيين نفرحوا عينا بال cauchemar تاع زاتشي، كلشي ما غادي نديروا معاه والو، ما نديروا معاه والو. اما لا ماذا بكم يا رؤساء الرابطات، ونبدا بن سكران تاع وهران، ونبدا بتاع قسنطينه، ونبدا عندي كاع الاسماوات وعندي كلش. ونقول لكم حاجة، اقسم بالله العظيم غير ما نطلقوكم، ماذا بكم il n'est jamais trop tard. رانا نعطوكم اخر طلب واخر انذار، تنضموا للحراك مع الشعب. انتم الشعب وحنا الشعب، ماذا بكم تنضموا علينا، ما تدخلوش في العصابة الزاتشاويه. ونقولها لكم خوتي، راني نقولها لكم ونزيد نقولها لكم، هذا نداء، وماذا بي تبارطاجوا هذا الفيديو. رؤساء الرابطات، ونزيد معاهم رؤساء الاندية، رؤساء الاندية على بالي غادي يجوا مع صديقهم زرواطي، الكل يد واحدة لسقوط زاتشي وسقوط العصابة اللي وصلت قسمه الشعب الجزائري، ولاو ناس ما يبغوش يتفرجوا المنتخب، ما يتفرج على خاطر هذا زاتشي، parce que ردها مملكة بارادو هذيك. المهم خوتي، اقتربت النهاية، اقتربت نهاية النظام كلش، اقتربت نهاية الزاتشي. وتحية للشعب الجزائري، ورانا معكم في الحراك و toujours الحراك. هذه passage فاتنا تاع زاتشي، لهينا معاه شوية، mais دوك نديروا ال mise à jour ونرجعوا مع الحراك تاع الدولة. 1 2 3 viva l'Algérie، وتحية الجزائر، تحية الجزائر، والسلام عليكم.